في اسرائيل تمشي اي دار كيعلم الولد العربية المغربيه. في الدار ديالهم كاين التصاور ديال مولاي الخامس الله يرحمه، الحسن الثاني الله يرحمه، مولاي السادس الله ينصرو، ومولاي رشيد الله ينصرو، والله ينصر الاسرة العلويه. خصك تعرف حاجه، المغاربة فين ما مشيتي في العالم باش زين المغرب ديالنا والوطن ديالنا، خارج الوطن وداخل الوطن، فين ما تمشي وعندك اي problème في العالم يوقفوا معاك، يعاونوك، كلهم ايد في ايد كيتحبوا، كلهم المغاربة واحد كيعاون الاخر، والقلب على القلب. هذاك ça tu le trouves nulle part ailleurs dans le monde، ما كتلقاهش. شتي واخا في اسرائيل اليهود المغاربة واحد معاون الاخر، داكشي باقي عندنا. donc باش نقول لك عند اليهود ولا المسلمين داكشي باقي عندنا. c'est هذوك تورث من الجدود. من الجدود ومن الملوك العلويين اللي علموا لينا فاش ربونا، فاش تربينا، وداكشي فاش كان حتى حنا on est comme ça. نكملوا عليه. وكبرت في الدار البيضاء وتربيت في الدار البيضاء، والوالدة ساكنة في الدار البيضاء، وبا الله يرحمه bien sûr وطني. انا les vacances ديالي كلهم تحل ال passeport ديالي تلقى المغرب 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 المغرب، ما كاين كنجي المغرب. bien sûr سافرت في العالم، نمشي نغني في هذه المدينة ونغني في هذه المدينة ونعاود نرجع bien sûr، ولكن كاع les vacances ديالي اكثرية كنجي شي 15 الخطرات في العام المغرب. العائلة باقا كاينه هنا؟ اه، الوالدة bien sûr هنا وخوتي هنا. ما تمشي موالفه، قلتي لي واحد المره. اه ودي، الوالدة ديالي عندها الجيران ديالها، واخا تعطي لها اللي عطيتي لها ما تفرقش المغرب ديالها. عندها الدار ديالها في فرنسا، الا بغات ما كتمشيش. قالت لك ما كاينش اللي كيسول فيا وما ما عجبهاش الحال. هي مولفه الجيران ديالها، كتعرف هنا الجيران تيجي ويدخلوا عندها مع ديك 4 العشيه، يحلوا الدار محلوله، واحد كيمشي لعند الاخر وكيتجمعوا بيناتهم. وتي تي انا علاش كنجي للمغرب؟ كنجي للمغرب parce que مرتاح فيه، الماكلة الطبيعيه، الناس النهار كله ملي كيهضروا معاك كيباركوا ليك، كي النهار كله كاين l'échange، كاين واحد l'échange هنا مع المغاربة ديالنا، وموالفين معاهم ومكابرين معاهم، وكنفهموا اللغة وكنتفاهموا مع بعضياتنا وكنعرفوا مرتاحين في البلاد ديالنا. وتبارك الله المغرب زين البلدان bien sûr. فين ما مشيتي كاين بزاف د المواضع في المغرب اللي نقدروا نشوفوا وزوينين بزاف. فين ما تمشي خصك بزاف د الوقت باش découvrir المغرب كله. شوف la différence، بحال اللي قلتي لي هتلر جا لعند سيدنا مولاي الخامس الله يرحمه وقال ليه بغيت اليهود، قال له اسمع سيدي، انا في هذه البلاد ما عنديش اليهود، انا عندي المغاربه، ولا بغيتي تاخذ شي واحد خذني انا الاول. الا شي واحد كيهضر هكذا عليك، il te donne ta vie، toi tu lui dois la vie. يعني قمه. خصك ترجع له. هذه ما عندهاش الثمن، هذه الناس ils restent inscrits dans les livres de la vie ديال ils restent inscrits parmi les sages de ce monde et la bonté de ce monde. هذوك الناس تيبقاو. alors tu sais que العمر ديالك تعطيه. تعطيه. donc قمة الانسانية انا كنشوفها، والمغرب كان ضعيف ديك الساعات، ماشي شي دولة هذا، ورغم داك الشيء كانت الشجاعة عند الملك. هذاك الملوك العلويين هذيك معطيهم عند الله، هذيك ça c'est de père en fils. قال لك la correction ça s'apprend pas، c'est ou on l'a ou on l'a pas. داكشي عندهم de père en fils، داكشي من الجيل للجيل، دائما حضاونا. bien sûr نعترفوا بهم، عندنا شي 2 الملايين ولا 3 الملايين في اسرائيل. تمشي اي دار كيعلم الولد العربية المغربيه. في الدار ديالهم كاين التصاور ديال مولاي الخامس الله يرحمه، الحسن الثاني الله يرحمه، مولاي السادس الله ينصرو، ومولاي رشيد الله ينصرو، والله ينصر الاسرة العلويه. عندهم تصاور كلهم في الدار عندهم. وبالمناسبة تيبقاو دائما مغاربه. المغرب عنده واحد القانون، ما كيسقطش الجنسية على المغاربة اللي مشاو، يجي ثاني يولي مغربي. شوف، واخا الكبير ديال la sécurité ديال اسرائيل مسيو بن شبات جا لهنا، OK، في العالم كله تيهضر بالانجليزيه، جا للمغرب قدام سيدنا الله ينصرو، قال ليه الله يبارك في عمر سيدي، ça veut dire مغربي. مغربي. وطني، دايما وطنيين، دايما كنموتوا على بلادنا، كنحبوا بلادنا وكنحبوا سيدنا وعمرنا ما نساو الخير اللي عملوا علينا. بحال اللي قال لك الحسن الثاني الله يرحمه، on est tous des ambassadeurs du Maroc. الحمد لله. اي مغربي في العالم il doit être un ambassadeur du Maroc parce que بلادنا هذه وكنحبوها. ولا وبلادنا. سياسي ولا هذا خصو يدافع. Voilà، parce que c'est بلادنا وكنموتوا عليها، وبلادنا هنا كبرنا فيها وجدودنا كبروا فيها. الصحراء المغربيه، انا بحال اللي قلت لك، با مات صغير، كانت عندي 14 عام، ياك؟ وتعرف الاب ملي كيموت صغير كتبدا تقلب، وحتى اللي كتكبر كتبغي تعرف اش دار اش ما دارش. داكشي جات ليام الكورونا، بديت تنخمم، كنشوف با دار الصحراء المغربيه و c'est vrai. اش درت انا مورا اللي درت انا المغربي ومبروك عيد عرشك يا سيدنا، جبت الاغنية وجبت la carte المسيرة ديال با الله يرحمه. جبتها بال numéro ديالها وتنقلب، قالوا لي سير لجيش التحرير، هما يقدروا يعاودوا لك l'histoire كيفاش كان داك الشيء. مشيت le Haut Commissariat des anciens résistants de l'armée de la libération، مشيت شفت مسيو مصطفى كتيري، الله يكثر خيره والله يطول عمره، et c'est un grand homme très très sage. الجيش التحرير هناك جبت ليه الاغنية ديالي cadeau، قلت له voilà ها اللي نظمت وها اللي اسمو، عجبو الحال ورحبني. بارك الله. عرض عليا تاي في البيرو ديالو، بقى معايا ساعتين كيعاود ليا toute l'histoire. قلت له عاود، je veux savoir comment ça s'est passé، انا كنت صغير وبغيت نعرف هادشي. عاود لي على المقاومين، بدا بتازا وسالينا في الصحراء المغربيه، واحد ساعتين د المكان عطاني من وقته ومن خاطرو، الله يكثر خيره. وهي هذيك عاود لي toute l'histoire حتى اللي تشوك ليا اللحم. و alors قال لي ميشيل، je t'ai raconté toute l'histoire. قلت له ben, monsieur Mustafa, je te remercie beaucoup. C'est un homme très très sage. Et قال لي الباب محلولة عندك وقت ما بغيتينا، محتاج بشي حاجه. الحمد لله. هي هذيك. الحمد لله. هي هذيك، je me suis orienté عند مسيو مصطفى وحسي، le secrétaire général ديال مسيو مصطفى كتيري. مسيو مصطفى، هي هذيك عام، الو مصطفى عسلامة، هما خدامين بزاف وعندهم عرض، خديت لهم الوقت ديالو، اشنو هي هذه الكلمة هذه؟ اشنو هي المعنى ديال هذه؟ اشنو هي هذه؟ بغيتي تتاكد، ما بغيتيش دير شي حاجة غلط. إيه، ما انا ما كنديرش الغلط، خصني نكتب نهار باش كنكتب الصحراء المغربيه، بغيت نعرف l'histoire، تيقول لي لا هذه يا ميشيل، حيد هذه، دير هذه، عاوني، وكنحل ويكيبيديا باش نشوف داك الشيء واش ما كان. عاودت l'histoire كيف ما هي. الحمد لله. وهي هذيك الاغنية خرجت زوينه. هي هذيك عاوتاني عطيتها تخدم عند استاذ نوفل الفاروقي bien sûr، سمعتي؟ وتسجيل bien sûr مع الموسيقيين ديال فرنسا، وخديت شوية الموسيقيين ديال العالم كلهم، شوية من اسرائيل، شوية من l'Italie، من فرنسا، من المغرب، un petit peu américain، حتى l'accordéon زيدتو l'accordéon. علاش؟ الله يرحمه الحسن الثاني. كان عزيز عليه. كان تيلعب l'accordéon، عزيز عليه l'accordéon. C'est un instrument le plus difficile، c'est un des instruments le plus difficile، c'est l'accordéon. باش نعقلوا على الحسن الثاني parce que c'est lui qui a fait la marche verte. حسن. لا، ولكن باش تشوف كيفاش جبت الاسمو، درت حتى l'accordéon باش نعقلوا على سيدنا الحسن الثاني، عزيز عليه l'accordéon، هو اللي دار la marche verte في 1975. Voilà، وهي هذيك خرجت الاغنية زوينة et.